خطة كوسيش التي فاجأت هزيم الرعد ورجاله اضطرتهم إلى القيام بهجوم الحل الأخير، وتمكنوا من تدمير سفينتين من سفن البركان، لكنهم خسروا أكثر من 60% من قواتهم. كان هزيم الرعد في طريق عودته إلى مدينة بود مصطحبا معه قوته الباقية، لكن علينا تغيير المسار. لا يمكن العودة إلى مدينة بوت الآن. ما الذي تعنيه؟ أخبرنا. أسطول روجو يلاحقنا بقوته الكاملة وفي مقدمته البركان. للأسف نحن الآن في وضع لا يسمح بأن نخوض معركة ضدهم. فهمت. إذا عدنا إلى بود سوف يهاجمونها بالبركان ويدمرونها. هذا صحيح. يجب أن لا نعود إلى بود حتى نحافظ عليها سالمة، فعودتنا ستعطيهم ذريعة لتدميرها. حسنا، إلى القوة كلها، سنغير المسار. رماح، سانغراكوساي، صخر، داسكي، دافعوا عن الوطن واحموا سيموني والآخرين. يقصد شاهين بتغيير مسار أسطولهم أن يبعدنا عن مدينة بود، لكن يمكننا أن نهاجم بود بالبركان ونحتلها خلال وقت قصير جدا. فما رأيك؟ لا، بل سنتبعهم ونرسل قوة صغيرة إلى بود. سيدي، لدي سؤال. هل تفكر هكذا لأنك خجل بسبب وعدك للسيدة سيموني؟ ليس هكذا، ولكن من واجب الحاكم أن يتجنب سفك الدماء. أخبر الجنود المهاجمين بهذا. حاضر. ومن سيقود هذا الهجوم برأيك؟ أرجو أن توكل إلي هذه المهمة يا سيدي. توهو؟ أنت؟ نعم، أرجوك. استمر روجو في مطاردة أسطول هزيم الرعد بالقوة الرئيسية لديه، تاركا فرقة توهو لتغزو مدينة بود وتسيطر عليها، وكانت هذه بداية المأساة. وجدنا أسطول حراسة بود في الاتجاه 10، المسافة 63,000. سيدي القائد، هناك اتصال عاجل من مدينة بود. أظهره. أنت؟ أنا زوجة هزيم الرعد، سيموني. وما الذي تريدينه؟ تكلمي. أيها القائد، اسحب قواتك. ماذا؟ القتال لن يجلب لنا إلا المزيد من الموت والدمار. دعنا نعقد بيننا وبينكم اتفاقا. اصمتي! قواتكم هاجمتنا ودمرت سفينتين من نوع البركان. وما ذنب المواطنين؟ أرجوك لا تؤذهم، حتى الحاكم روجو لا يحب ذلك. لم أسمع منه مثل هذا الكلام. كان أمره لي واضحا: دمر مدينة بود كلها، لا تترك أحدا منها ينجو. لا أصدق هذا الكلام. ستصدقين عندما ترين أكوام القتلى حولك، فاستعدي لذلك. مستحيل، الحاكم روجو لا يمكن أن يأمر بذلك. هذا القائد يكذب. لا تقلقي يا سيدتي، كنا نتوقع أن يرفض قائدهم هذا العرض. لا بد من المواجهة. لقد رفضوا عرض السيدة سيموني. سانغراكوساي، نحن نعتمد عليك. أوقف هجومهم بكل قوتك. كن مطمئنا، سأقضي عليهم طالما أن البركان ليست معهم. سانغراكوساي، حاول أرجوك. سأفعل ذلك حتما، فأنا منذ وقت طويل أحلم أن أقود أسطولا كبيرا. أنت بطل حقيقيا يا سانغراكوساي. سانغراكوساي، وفقك الله. شكرا جزيلا لكم جميعا على ثقتكم. أيها القائد، نتمنى لك النصر. إلى اللقاء. القائد هو سانغراكوساي إذن. أيها القائد، سنجعله يدفع ثمن ما فعله في ناكيرو. صحيح، هذه فرصتنا. المدافع مستعدة. حسنا، نار نار.
بكثافة! دمروا سفنهم كلها! سانجرا كوساي، حطمهم! لا تسمح لهم بالاقتراب منا! سيد القائد، يا إلهي، سوف أقضي عليهم جميعا. توقفوا عن الإطلاق واستعدوا لهجوم شامل. أشعر بالكراهية تشتعل في داخلي، ولن أهدأ حتى أقتل كل سكان بوت. أنا سيمبي، شريكك يا توهو، ولن أتخلى عنك. سأجعل الأشعة تتلف أجهزة الإطلاق لديهم. لماذا توقفت سفننا عن الإطلاق؟ لا أدري، حاولت الاتصال بها لكن لا أحد يجيب. ما معنى هذا؟ ما الأمر يا لان؟ تلك الأشعة ثانية. ماذا يجري؟ العدو يتابع هجومه. ما الذي تقوله؟ أيها القائد، ما العمل؟ تابعوا الإطلاق، لن نستسلم أبدا. نار! نار! توهو، لن تحصل على مدينتي وأنا حي. نار! لقد انتصرت عليك يا سانجرا كوساي. لا أصدق. سانجرا كوساي! أطلقوا على بوت، هيا! لقد جاءوا، استعدوا لاصطيادهم. اسمعني، سيقاومونك بكل قوتهم، لا تكن لينا معهم. تجاهل الأمر حتى لو استسلموا، اقتلهم. ولكن يا سيدي، نفذ ما آمرك به حرفيا، اقتلهم جميعا. دافعوا عن وطنكم. اقتلوهم جميعا، لا ترحموا احدا. هذا الانفجار دمر الموقع كله. هل الجميع بخير؟ إلى أين يائسين؟ أين أنتم؟ إن
إنه القائد رماح. ابتعدي! سيدتي، هل أنت بخير؟ سيموني! سيدة سيموني! هيا! سيموني! سيموني، أجيبيني أجيبيني أرجوكي، لا تصمتي هكذا، أجيبي. أنيساريلا، لا تحركيها. احضروا العربة بسرعة. يعني أنها لا تزال حية؟ هيا، ولكن وضعها خطير جدا، يجب أن تتلقى العلاج بأسرع ما يمكن. هيا بسرعة، اصعدوا إلى العربة. هيا. بحثنا في القلعة لكننا لم نجد سيموني زوجة هزيم الرعد والآخرين. هذا يعني أنهم قد هربوا. ابحثوا عنهم في كل مكان. عندما تجدونهم اقتلوهم. تماسكي يا سيموني، أنا واثقة بأنك ستشفين، لا تستسلمي للألم أرجوك. حسنا، لن تمسكوا بنا. خذوا. إصابة موفقة. يا إلهي، إنهم يتزايدون. أسرع يا ياسين، أسرع. لا فائدة، إنهم كثر. الجسر. سفينة النجاة مخبأة في القمة التي فوق هذا الجسر. احموا السيدة. رماح! تابعوا، سأوقفهم هنا. أنقذوا سيموني. ولكن لا تقلقوا علي. هيا تحركوا. قائد رماح، لن أدعك وحدك. اتركني. رماح يعرف ما يفعل، دعه وشأنه يا تأسكي. أرجوك يا هزيم، أبعد الحقد عن قلبك. لا تسمح له بالتسلل إلى عقلك أيضا. صدقني، الحقد يعمي بصيرة المرء ويجعله غير قادر أبدا على التفكير. قاتل بشجاعة، لا تدع عواطفك تتشوه. أرجوك يا هزيم. أنت تملك قلبا كبيرا، حافظ عليه وعد سالما إلي أرجوك. سيموني، سيموني، أجيبيني أرجوك. إذا كنت تسمعينني افتحي عينيك أرجوك. سيموني، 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 هل أنت بخير؟ عزيزتي أجيبيني. سيموني،
أعزائي، شكرا لكم جميعا، لكن لدي طلب واحد. ما هو طلبك؟ قولي بسرعة يا سيموني، سأفعل أي شيء تطلبينه مني. أرجوكم اذهبوا واتركوني. لا، ما هذا الكلام السخيف الذي تقولينه؟ سنهرب جميعا. نعم، سوف تشفين. تاسكي، أنت فتى لطيف، شكرا لك. سيدتي. سيدة سيموني. لان، اهتمي بنفسك، لقد قدمت لي الكثير من المساعدة، شكرا لك. سيموني، أرجوك لا تستسلمي، لا تقولي هذا، أرجوك. صخر الطيب، عزيزي إيسين، أرجوكما ساعدا هزيم دائما. لا تستسلمي. ريلا، أنت فتاة صادقة ورائعة جدا. توقفي عن هذه الثرثرة، جراحك صغيرة وسوف تشفين بسرعة. سيموني، اسمعوني، عيشوا سعداء، انشروا روح الأمل في كل مكان، قفوا إلى جانب هزيم وساعدوه، سيبني عالما جميلا أتمنى لو أراه. سيدة سيموني. سيدتي سيموني، سيموني، لا. افتحي عينيك، أجيبيني. سيموني، لا، أرجوك لا تستسلمي. آنسة ريلا، للأسف لا فائدة. سيموني، سامحيني أرجوك، فقد شاجرتك كثيرا، لم أدرك طيب قلبك إلا مؤخرا. لقد علمتني كيف أحب الناس وأحترمهم. سيموني صديقتي. أما زلت حيا؟ أجل يا توهو، سأقضي عليك. استعد. فات الأوان وحانت نهايتك. اقتلوه. يا إلهي، أطلقه. هذا ما تستحقه. أيها المجرم، هذا من أجل جميع أصدقائي. الحقد والكراهية اللذان حاولت السيدة سيموني محاربتهما قضيا عليها، وقضيا على سانغراكوساي الطيب وعلى المقاتل الشجاع رماح. أشعل الشرير سيمبي قلب توهو بالكراهية وجعله لا يرى إلا الدماء، وساعده على دخول بود وتدميرها وقتل الأبرياء فيها. كيف سيتلقى هزيم الرعد هذا الخبر؟